بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هكذا خاوتنا نقولوا له ان شاء الله العرس تاع اليوم، نقولوا كل شيء مبروك عليك وجمع الله بينهم في الخير ان شاء الله. même هذا راهو جارنا ان شاء الله. واش كان عندهم في المينيو تاعهم؟ كانت عندهم شلاضه وعندهم متوم ولا مثوم كيما حبيتو، وعندهم الشربه فريك، وعندهم اللحم الحلو. نبداو اللحم الحلو، روح تشوف وليدي، عندنا بزاف ما شفنا. شوف شوف بسم الله ما شاء الله صافي. ها دوك نخلط نديروا له العينة تاعو. هاي العينة اللي هنا، شوف العينة بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. العينة هاي ليك، ماستر ماستر الله. اروح هاي les boulettes، اروح وليدي اروح. شوف les boulettes ما شاء الله، la sauce كيفاش دايرة. عنده ثلاثة boulettes ونزيدوا له morceau لحم تكفيه بزاف. والشليضه تاع اليوم هاي كيفاش درناها له، ونزيد لها la vinaigrette تاعنا المعروفة هي اللي راح تبن لنا الشلايض هذوك. وخاوتنا يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. واللي كش ما يسحق يعيط، رانا libres دوك الايامات هذو منا وجاي، مازلنا عرس ولا كملوه، ورانا libres ان شاء الله في الشهر هذا، ما عندناش بزاف. اللي كش ما يسحق ولا يبعث ماشي مشكلة، راني في الخدمة. هيا السلام عليكم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، ونتلاقاو في عرس واحد اخر، والسلام عليكم.